أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين، آمين. إخوتي الكرام، مرحبا بكم. اليوم ليست هناك ردود ولا أبحاث، اليوم هناك تحدي من نوع خاص. فكما تعلمون كنت قد تحديت هؤلاء منذ 8 أشهر أو أكثر على أن يردوا علي فيما طرحته من بحث حول حديث الثقلين بصيغة كتاب الله وسنتي، وحتى اليوم لم أرى ردا منهم، وهذا يدل على أنهم منهزمون، لم يستطيعوا أن يردوا علي. أترككم مع المقطع الذي تحديتهم فيه. اسمعوا جيدا يا وهابي، أتحداكم جميعا تحدي علمي أن تأتوا بسند صحيح لا طعن لأحد في أحد من رواته يروي حديث تركت فيكم كتاب الله وسنتي. وإلى اليوم أنا منتصر عليكم والحمد لله، وهذا يدل على أنكم كذبة تكذبون على الناس بهذا الحديث المكذوب على رسول الله صلى الله عليه وآله، وأن مأواكم نار جهنم، على قول رسول الله: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. واليوم التحدي الذي أتحدى هؤلاء، وبالأخص قناة صفا وقناة وصال بجميع مشايخها وعلمائها ودعاتها، على أن يردوا علي بمقاطع من قنواتهم. وأيضا هذا التحدي أتحدى به كل هؤلاء الذين يدعون العلم، على أن يردوا علي في موضوع آية التطهير وحديث الكساء. والتحدي هو أن يثبتوا أن آية التطهير في سورة الأحزاب نزلت في نساء النبي كما يدعون، وأعطيكم سنة كاملة للرد، وكل مرة سأجدد التحدي إذا لم تردوا علي. فإذا كنتم أهل السنة حقا وأهل الإسناد وأهل التحقيق فردوا علي وأثبتوا أني جاهل وأني تشيعت عن جهل. فقسما بالله العظيم لو أثبتتم أن آية التطهير نزلت في نساء النبي، والله العظيم، والله شاهد على ما أقول أمام الجميع، سأنزع قناعي وأترك التشيع وأمسح كل المقاطع وأبدأ بنقد الشيعة. ما رأيكم؟ فلا تضيعوا هذه الفرصة الثمينة. الآن سيقول قائل: من أنت يا ذو الفقار حتى نرد عليك؟ أنا أقول: أنتم لن تردوا على ذو الفقار وحده. ذو الفقار هذا الذي ترونه أمامكم يساوي كل متشيع حر. فأنتم الآن ليست مشكلتكم مع الشيعة، أنتم مشكلتكم مع المتشيعين. نحن المتشيعون الذين تشيعنا لأهل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله، ونحن لن نسامحكم على كل التضليل الذي ضللتمونا في كل هذا الوقت، ونحن لن ننسى كل الظلم الذي جرى على أهل البيت عليهم السلام. إذا كنتم تريدون أن تنقذونا من الشيعة فردوا علينا وأثبتوا أن الآية نزلت في نساء النبي صلى الله عليه وآله. وإذا لم تردوا فاعلموا أنكم منهزمون من اليوم، وأن أدلتنا قوية، وأننا على الحق وأنتم على باطل. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. ولا تظنوا أن الناس لا ترى هذه المقاطع، فنحن الآن في عصر الإنترنت، وهو الآن أفضل من قنواتكم، فالناس بدأت تتشيع. وأيضا أريد من الإخوة أن ينشروا هذا التحدي في كل المواقع، وأن يجعلوا هاشتاج في كل مكان: ذو الفقار المغربي يتحدى صفا ووصال. كنت قد شاهدت بعض المقاطع للأخ هترو المحمدي، والذي اتصل بمدعي العلم أشرف غريب ووليد إسماعيل ودعاهم لكي يردوا عليه، ولكن كالعادة يتهربون. أما رامي الصياد الصغير فقد اختفى في السرداب ولم نرى له أثر. لنشاهد. السلام عليكم. ورحمة الله وبركاته. كيف حالك أستاذ أشرف؟ الحمد لله بخير. معايا؟ الحمد لله على السلامة. يقولون مريض. لا الحمد لله بخير. معايا؟ معك هترو. يا ابني انت عندك 50,000 رقم هترو. معمم يا هترو بتلم ارقام. على العموم سؤال ممكن؟ عايز منك طلب يا هترو طالما كلمتني. اتفضل. ما تعرفش كم شيخ شيعي يشارك في برنامج الشيخ فراج السيد اللي هو مناظرة وصال؟ بحدود 4 إلى 5.
هسه سؤال ممكن؟ طب اصلي الفجر وارجع بس يا هيترو. لا، سؤال بسيط جدا. ماشي سجل يا هيترو، ايش سؤالك؟ السؤال: لماذا لا تريد أنت أو أو وليد إسماعيل أو رامي عيسى على ذو الفقار المغربي؟ مين ذو الفقار المغربي؟ وهذا رجل مغربي متشيع قام بفضح وليد إسماعيل ورامي عيسى، والدور جاي عليك إن شاء انا ما الله. كلمتوش والله قبل كده، ولا كلمني قبل كده ولا كلمني. على العموم إذا عندك ابعث لي رقم رامي عيسى، لأن يريد يرد لحد الآن مختبئ، صار له شهر مختبئ بعد انا ما اقدرش اديك رقم ولا مستأذنه، لكن لو انت عندك الشيخ فقار ذو الفقار ده عايز، هو متشيع وعايز يناظر في اي موضوع، انا تحت امره. تمام بس لا أنت الدور جاي عليك، جاي عليك إن شاء الله، الدور جاي عليك. ماشي مفيش مشكله، ما بقول لك يعني، لكن رامي ما اقدرش اديك رقم ولا مستأذنه. على العموم بس بلغ انه تم فضحه على يد الراصد وعلى ذو الفقار المغربي، وايضا بلغ وليد اسماعيل انه هم تم فضحه، فخلي يرد المقاطع مالته. يلا مع السلامه. اسمه ذو الفقار المغربي في اليوتيوب. اي نعم. طب هتابعه انا واكلم انا رامي وليد. حاضر. يلا مع رقمك السلامه. على الواتساب؟ اي نعم. طب كلمني بس من عليه هيترو وشوف الموضوع اللي قلت لك عليه ما طنشوش. يلا مع السلامه، لان انت حاضرنا على الواتساب. طيب ماشي. مع السلامه. الو. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. كيف حالك استاذ؟ تمام والله بخير حال الحمد لله. مشتاقين، عرفتني لو لا؟ لا ما عرفتكش. على العموم استاذ اسماعيل، اكو مقطع على اليوتيوب احد الاشخاص اسمه ذو الفقار المغربي بين في المقطع بعض الذي ينسب اليك من تدليسات، فهل تستطيع ان ترد هذا المقطع بمقطع ويدعى الشخص بذو الفقار المغربي؟ لا انا دخلت له على نفس المقطع ده اللي تقول دلست فيه وقلت له وطلبت منه المناظره ومع ذلك تهرب. لا عزيزي استاذ اسماعيل، نعم اكمل. المقطع لو سمحت اسمعني بس، لو سمحت اسمعني. نعم. انت بتاعت المقطع هتلاقيني معلق باسم وليد اسماعيل، قلت له انا اناظرك في الكلام اللي انت كتبته او اللي انت قلته، فرفض المناظره. وانا متعود من الشيعة على الجبن، وانت عارف الشيعة اكثر مني طبعا. عزيزي استاذ وليد من فضلك ثاني. زي مثلا اعطيك مثال، مثلا في مده واحد اتصل بيا اسمه هيترو محمدي، تمام؟ قلت له اقرا ايه من كتاب الله، ما استطاع انه يقراها، فهو تدليس. هو ليش تكذب؟ انا هترو المحمدي. لا ليش تكذب؟ انا هترو المحمدي. انا هترو المحمدي. اين الايه؟ يا ايه لماذا تكذب؟ يعني لماذا تكذب؟ انا هترو المحمدي على كيفك، ليش تكذب؟ اي ايه يا كذاب، اي ايه يا كذاب. على العموم اذا انت رجل رد المقطع بمقطع، لانك جبان. في امان الله. حيدر شعارنا عند النصر. كما شاهدتم معي يتهربون، هذا يدل على عجزهم على الرد، وأنهم جبناء لا يملكون دليل واحد لإثبات أن الآية نزلت في النساء. إذا كنتم تتبجحون ليل نهار أن الشيعة لا يفقهون في علم الحديث ويفسرون بأهوائهم، فهذه فرصتكم أن تثبتوا ذلك، فمن لها؟ وأيضا الأخ هترو اتصل بقناة وصال وطلب منهم أن يردوا عليه، وأيضا لم يردوا. لنشاهد. الآن بينما كنا في الحلقة اتصل هترو المحمدي، هذا الضال المضل، تقول لي السلام عليكم، تقول لي حبيبنا، الكلام ده كله. لا معلش. اتصل علي فقلت له اتفضل اتصل على الشاشة، فقال الأرقام محظورة. فقلت له اكتب لي ما شئت. أظن أنه سيطرح طرحا علميا يدافع عن مذهبه، يأتيني بدليل على الإمامة، يرد علينا فيما قلنا، فإذا به يقول الله مولانا ومولاكم ترامب. طبعا من الحج ماشي. هل هذه دعوة؟ احنا في شهر رمضان، خلينا نتكلم كلام علمي. لكن ما قبلها يقول، تفضلوا يا جماعة حطوا الصورة الله يبارك فيكم. هذه الواتساب الذي أرسله لي الآن. أخي أرقام التي تعرضوها محظورة عندنا. على العموم شكرا جزيلا. أنا قلت له اتصل، فقال لي تم إعداد الخصم الجديد لكم ذو الفقار المغربي. يطلع يسي ذو الفقار المغربي هل جاء بقرآن جديد؟ هل يستطيع أن يحاجج؟ يعني
أنا أردت أن أعرض هذه الصورة وإن كانت بعيدة عن موضوعنا. طب بالطبع هترو المحمدي هذا يعمل في التوجيه أو كان يعمل في التوجيه العقائدي في السفارة في العراق، ثم نقل إلى التوجيه العقائدي للسفارة في الجزائر، طبعا سفارة إيران. تمام. ويعمل في تشييع فيقول المغرب لنا والجزائر لنا. يعني من أراد أن يتبعكم وأن يضل يتفضل، الله غني عن العالمين. لكن هنا فضيلة الدكتور، هل هذا أسلوب من أساليب الوصول إلى الحق؟ لأننا الآن نبتغي الوصول إلى الحق في هذا البرنامج. تفضل يا دكتور. فهو يقول ذو الفقار المغربي. نقول طيب، كلمة ذو الفقار كذبة تاريخية. نعم. لا يوجد سيف لعلي اسمه ذو الفقار، إنما السيف الذي كان ذو الفقار لما وقعت بدر أخذه النبي صلى الله عليه وسلم من أحد كبار العرب، وهو سيف عادي فيه فقرات فسمي ذو الفقار. لم يثبت تاريخيا ولا حتى بالأسانيد ولا بالعلم أن علي كان عنده سيف له شعبة كما يكذبون علينا ويدعون. وللأسف بعض الدرامات للأسف بسبب الثقافة الشيعية أو إرضاء لهم يجيبون واحد اسمه علي ويحطون له سيف بهذه الطريقة، وهذا من الكذب المختلق الذي لا نعلم له دليل. نعم. فنقول إذا كانت هذه طريقتكم أين الحجة؟ إذا كنت صاحب حق، صاحب الحق معروف كما قال الحق أبلج والباطل لجلج. أنت صاحب حق اعرض الحجة. نعم. ولذلك القرآن لما كان يناظر الكفار والمشركين يقول هاتوا برهانكم، فنقول له أنت وذو فقارك هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. نعم. يعني المجال مفتوح لكم، لا تتصل على تليفون الشخص، تفضل الأرقام على الشاشة. أنا لن أجيب على تليفوني الشخصي، أنا أريد أن تكون الأمور أمامكم على الشاشة. مشاهدي الكرام، هذه هي الأرقام لمن أراد أن يصل إلى الهداية. وفضيلة الدكتور، كنا دائما حينما يتصل بنا أحد المتصلين، لأن هذه نقطة جوهرية وهي طريق الهداية الحقيقية التي ينبغي أن يصل إليها المسلم. إذا كان هناك شيعي يريد أن يصل إلى الهداية فليبدأ بأصل الدين. أولا أثبت أن هناك ركن من أركان الإسلام اسمه الإمامة. فإذا أثبتت هذه الإمامة تناقشنا فيما بعدها، شاب أمرد، صورة ما صورة، الكلام ده كله نتناقش فيه، لكن بعد الإمامة. التعقيب فضيلة الدكتور. ما أود أن أقول للأخ اسمه أبو هيترو مطار هيترو. نعم. لا، هيترو نعم. هيترو بالتاء. نعم. الأخ هيترو، يعني مشكلة الشيعة يريدون كما قلت من قبل وأقول الآن، يريدون أن يعقلنوا الخرافة. نعم. نعم. وعقلنة الخرافة من أصعب الأشياء. نعم صحيح. ما فائدة ذو الفقار المغربي؟ نعم. بماذا سيأتي من جديد؟ هل سيستطيع أن يأتي بما لم يأتي به علماؤه الأوائل؟ أيوة. يعني أنت كل تاريخ الشيعي من المفيد إلى ابن المطهر الحلي إلى الطوسي إلى غيرهم، كل هذه المجموعة أخفقت في أن تقنع العالم. نعم. وجاء ذو الفقار المغربي ليحل هذه الإشكالية. طب أخذ هذا الاتصال من الجزائر. أنا لن أعلق على كل خزعبلات والأكاذيب التي قيلت في هذا المقطع، ولكن كما شاهدتم معي يتهربون بكل الطرق. يقول أن ابن المطهر الحلي والمفيد وشيخ الطوسي أخفقوا في أن يقنعوا العالم. ما شاء الله، كلام مضحك. الذي أخفق هو شيخك ابن تيمية على أن يرد على ابن المطهر، وبدأ ينكر كل فضائل الإمام علي عليه السلام، حتى أنكر عليه شيخكم الألباني. على العموم هذا ليس حديثي، أنا كلامي واضح. إذا لم تردوا علي مقطع بمقطع فاعلموا أنكم منهزمون من الآن، وأننا نتشيع على الحق بالدليل والبرهان. أيضا هناك نقطة مهمة، أنا أعلم أنكم ستبعثون أطفالكم الصغار كي يردوا علي، وأقولها لكم من الآن، لا اعتبار لردودهم أبدا. بالنسبة لي كأنكم لم تردوا علي. أنا أتحداكم أنتم بالأخص، وأتحدى قنواتكم التي تدعي أنها ترد على الشيعة.
والآن أذكر لكم الشروط، وهي شروط بسيطة جدا. أولا، أن تثبتوا أن آية التطهير نزلت في نساء النبي صلى الله عليه وآله. ثانيا، أن تظهروا صفحة الكتاب على الشاشة كما أفعل أنا، فنحن المتشيعون لا نثق بكم ولا بما تنقلون، فأنتم لا تملكون الأمانة العلمية لأنكم تدلسون وتكذبون، وقد أثبتت هذا في سلسلة هواية الكذب. ثالثا، أن الذي يرد يجب أن يكون من قناتكم، شيخ عالم لا يهم، المهم أن تكونوا أنتم من يرد لكي نرى هل لديكم مصداقية أم لا. رابعا، أن تستدلوا علينا بالأحاديث الصحيحة الصريحة المتفق عليها بيننا وبينكم. لا تأتيني بحديث أن رسول الله قال خرجت أنا وأبو بكر وعمر، أكلت أنا وأبو بكر وعمر. هذه القصص اقرأوها على الأطفال عند النوم لأنها ليست حجة علينا. خامسا والأخير، لا تضيعوا وقتكم بالطلب مني أن أتناظر معكم أو مع أي شخص، لأن مناظرتي معكم هي هذه: الرد مقطع بمقطع. هكذا سيرى العالم من هو الذي يدلس على الآخر. وبهذه الشروط يبدأ التحدي من الآن. إخوتي الكرام، نراكم في السنة المقبلة إن شاء الله لتجديد التحدي، لأنهم لن يردوا أبدا، وهذا سيكون أقوى دليل على بطلان هذا الدين، وأن هذه القنوات تكذب على العوام. إخوتي الكرام، لا تنسوا انشروا هذا التحدي في كل المواقع. هذا وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.